السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب تانية ثانوي 2020 بنرحب بكم لأول مرة على قناتكم إنجليزي مع طاهر منصور، وبنتناقش النهاردة إن شاء الله في يونت 1. يونت 1 اللي اسمه enjoying work ده يونت الوحدة الأولى في منهجنا، وبنحب نقف عند كلمة كده. enjoy من الأفعال اللي بيجي بعدها verb plus ing ومعناها يستمتع. النهارده ضفنا له اي ان جي علشان نستخدمه از gerund او بمعنى الاستمتاع. طيب هيجي بعديه work اللي هي معناها العمل. طب هي work countable ولا uncountable noun؟ اسم قابل للجمع ولا غير قابل للجمع؟ هي مستر work بمعناها الشامل، بمعناها كلمة عمل، هي uncountable noun I go to work. طيب لو انا عايز استخدم بقى work as a countable noun ينفع؟ قال لي طبعا اقدر استخدم work وهي countable noun بس مع الاعمال الادبيه والفنيه فقط. خلي بالك بقى لما اقول لك مثلا Shakespeare's work او Shakespeare's works are great. Shakespeare's works are great. هنا انا اتكلمت عن اعمال شكسبير الادبيه والفنيه. يبقى هنا بنستخدم كلمه work على اساس انها عمل فني، ولكن يونت عندنا enjoying work لا احنا بنستخدم work وهي معناها العمل، فبنستخدمها وهي uncountable noun. تعالوا كده نقرا مع بعض اول اجزاء في اليونت وهو درس listening الاستماع. talking about jobs الكلام عن الوظائف. يقول لي اول حد هنتكلم عنه الهوتل ريسبشنست موظف الاستقبال في الفندق. بيقول لنا ايه؟ I enjoy my work أنا بستمتع بعملي. يبقى هنا enjoy يجي بعدها noun. The company trains us well الشركة بتدربنا كويس. And gives us a smart uniform هنا معناها زي موحد، وسمارت معناها أيوة أنيق مش ذكي. smart معناها ذكي أو أنيق، ولكن هنا طبعا مش معناها هما بيدونا يونيفورم ذكي، لا ده هنا بنستخدمها بمعنى أنيق. and gives us a smart uniform to wear. It's comfortable. What does mean comfortable? Comfortable معناها مريح، جاي من noun comfort. It's comfortable working in modern building with air conditioning. يقول إن من المريح العمل في المباني الحديثة اللي فيها air conditioning أو نظام تكييف للهواء. People come here from all over the world. الناس بتيجي من جميع أنحاء العالم. Most of them don't speak Arabic. لا يتحدث أغلبهم العربية. So I use my English a lot. وعشان كده بستخدم الإنجليش بتاعي كتير. It's important that I am friendly and efficient. من المهم إن أبقى ودود friendly and efficient وكفء. That way they will probably come back again. وبالطريقة دي هم هيرجعوا تاني. طيب العمل الثاني او الوظيفه الثانيه هي وظيفه السيفل انجينير. سيفل انجينير المهندس المدني. تعالوا نشوف بيقول ايه. It's a hard job دي وظيفه شاقه. Working outside in the heat with the noise of heavy machines around you all the time. من الصعب العمل في الحر او في الجو الحر دوت والضوضاء بتاعه الهيفي ماشينز المعدات او الماكينات الثقيله around you حواليك طول الوقت. But I am proud to be helping to build a modern country. ولكن أنا مبسوط فخور بمشاركتي بالعمل في بناء دولة أو بلد جديدة. Our roads, bridges and dams will help to make Egypt richer, and that will be good for our children and our grandchildren. الطرق والكباري والسدود سوف تجعل مصر أغنى and will be good for our children and our grandchildren. وهتبقى كويسة لأولادنا وأحفادنا. طيب الوظيفة الثالثة بيتكلمني عن النيوز ريبورتر أو مراسل الأخبار. My work is very exciting. شغلي شيق جدا أو مثير جدا. Since I started the job 2 years ago منذ أن بدأت عملي منذ سنتين I have met important people from all over the world. قابلت ناس مهمة من جميع أنحاء العالم.
A trade delegation from Europe. كلمة مهمة. Trade delegation. A trade delegation from Europe arrived in Egypt 2 weeks ago. في وفد تجاري من أوروبا وصل مصر من أسبوعين. So last week I was reporting on that. وعشان كده الأسبوع اللي فات أنا كنت شغال على الموضوع ده. That story almost every day. كنت شغال على القصة دي تقريبا كل يوم. I even met the leaders of France and Germany. وأنا كمان قابلت قادة فرنسا وألمانيا. My report was headline news in our paper at the weekend. والموضوع بتاعي كان هو الموضوع المانشيت أو العنوان الرئيسي في الجريدة بتاعتنا على الأسبوع الماضي. Yesterday I was interviewing some business leader in Cairo. امبارح أنا كنت بتحاور أو بناقش مع business leader قادة أعمال أو رجال أعمال كبار في القاهرة. طيب الوظيفة الأخيرة معانا computer programmer مبرمج كمبيوتر. I've wanted to do this kind of work. أنا كنت عايز أشتغل الشغلانة دي since I saw my first computer at school. منذ أن رأيت أول جهاز حاسب آلي لي في المدرسة. In my opinion, في رأيي, computers are magic and I've worked and played with them ever since that day at school. الكمبيوتر بالنسبة لي كان سحر وأنا اشتغلت عليه ولعبت عليه منذ أول يوم في المدرسة. Now I work for أعمل لدى وأعمل لصالح a well-known Egyptian company. شركة مصرية مشهورة that writes computer programs for important national and international companies. واللي بتألف أو بتعمل أو بتنتج برامج كمبيوتر مهمة جدا لشركات عالمية ووطنية. At the moment وفي الحال أو في هذه اللحظة I am doing research on computer program for an Australian company. أنا بعمل بحث على برنامج كمبيوتر لصالح Australian company أو شركة أسترالية. درس reading في يونت 2 بقى بيتكلم عن شخصية عظيمة جدا. We all Egyptians احنا كمصريين كلنا proud of him. احنا فخورين بيه جدا. هو بروفيسور مجدي يعقوب. لازم ولادنا وهم بيقروا الباسج دي او قطعة القراءة دي انت مش بس تاخد منها نيو فوكاب ونيو ستراكشرز وحاجة للامتحان. انت هتاخد منها معلومات تفيدك طول عمرك. How to be good at work. ازاي تشتغل وتبقى كويس في الشغل. How to devote. ازاي تكرس all your life في حياتك to success للنجاح. ازاي تصمم to determine تصمم على هدفك وتوصل له. بروفيسور مجدي يعقوب من الشخصيات المهمة جدا اللي لازم نتعلم منها كتير. تعالوا نبدأ كده القطعة. بيقول لي بروفيسور مجدي يعقوب is a world famous heart surgeon. هنقف هنا. بروفيسور مجدي يعقوب is a world famous heart surgeon. لما يكون عندك جملة زي ديت فيها أكتر من صفة هتتصرف ازاي؟ وانت بتترجمها هنترجم من اليمين للشمال مش من الشمال لليمين زي ما احنا متعودين. ايه طب ازاي؟ تعالوا نجرب. لما قلنا بروفيسور مجدي يعقوب is a world famous heart surgeon هنقول الدكتور مجدي يعقوب طبيب أو جراح قلب مشهور عالميا. تاني كده جراح قلب مشهور عالميا. يبقى كده احنا ترجمنا من اليمين مش من الشمال. He was born in Egypt. ولد في مصر in the village of بلبيس في مدينة بلبيس أو في قرية بلبيس in 1937 في سنة 1935. The son of a surgeon. هو ابن الجراح who worked in different places around the country. اللي اشتغل في أماكن كتيرة في البلد. The family had to move every few years. العيلة اضطرت إنها تنتقل كل سنوات قليلة. So يعقوب learned to adapt to different situations. ولذلك تعود أو تكيف أو تأقلم يعقوب أو تعلم إنه يتكيف أو يتأقلم على المواقف المختلفة. And enjoyed meeting different people. واستمتع بمقابلة الناس المختلفة. When his aunt died. لما عمته توفت because of a heart problem. بسبب مشكلة في القلب. يعقوب decided to become a heart surgeon. قرر إنه يبقى جراح قلب. He studied medicine. درس الطب at Cairo University في جامعة القاهرة and qualified as a doctor in 1957.
تأهل كطبيب في 1957. In 1960s أيوه، وخلي بالنا بقى من التعبير ده، لما يجيب لي 1960 ويحط لي اس صغيرة كده جنب 60 دي يقصد بيها فترة الستينات. The 10 year period، فترة ال10 سنوات اللي هي بتاعت 60 61 و2 لغاية 69. يبقى in the 1960s he taught at Chicago University، درس في جامعة شيكاغو in the United States، في الولايات المتحدة الأمريكية. and worked with many of the world's best heart surgeons، وعمل مع أفضل جراحين قلب في العالم. Now يعقوب had the qualifications and experience. مهمة جدا الكلمات دي. qualifications معناها مؤهلات. دلوقتي يعقوب عنده المؤهلات والخبرة to do great things، للقيام بالعمل الكثير. In 1973 في 1973 he became a heart surgeon at Harfield Hospital in England. أصبح طبيب أو جراح للقلب في مستشفى هارفيلد في إنجلند أو في إنجلترا. Under his leadership، تحت قيادته، إذا بقى قائد المستشفى أو مديرها. Harfield became the most important transplant center in the country. أصبحت هارفيلد أكبر مركز طبي هناك. In the early 1980s، أيوة في بداية الثمانينات، أي خرجنا من الاسم الصغيرة. He was part of the team which did the first heart transplant operation. هو كان واحد من الفريق who did the first heart transplant operation، اللي عملوا أول عملية جراحة قلب مفتوح في إنجلند. At this time، وفي الوقت ده، يعقوب traveled thousands of kilometers. يعقوب سافر آلاف الكيلومترات. ليه؟ يقول لي كده يعقوب at this time يعقوب traveled thousands of kilometers in small planes، في طائرات صغيرة and helicopters ومروحيات to find healthy hearts for transplant، ليجد قلوب صحيحة أو قلوب جيدة لعمليات نقل القلب أو زراعته. يعقوب became professor of heart surgery، أصبح دكتور في أو أستاذ جامعي أو أستاذ الجراحة في جامعة لندن in 1986 في 1986. Although he retired as a surgeon in 2001، بالرغم من انه تقاعد retired يعني تقاعد او اعتزل عن الطب او عن الجراحة في 2001، يعقوب continued to research new treatments. استمر يعقوب في البحث عن او ايجاد انواع جديدة من العلاجات. Recently he was part of a team which did or made new heart parts from human cells. كان مؤخرا فريق من أكتر من طبيب من العالم كله وعملوا خلايا جديدة من جسم الإنسان. يعقوب became professor of heart surgery. If you ask why he continues to work in his 70s, لو سألت ليه هو لازال يعمل في السبعينات من عمره، he will say that he believes he can make a difference to people's lives. هو هيقول لك إن هو لازال يشعر بأنه يستطيع صنع الفارق في حياة الإنسان. For this reason، ولهذا السبب، he works for a charity in Africa which helps children with heart problems. ولذلك هو يعمل لدى جمعية خيرية في أفريقيا تساعد الأطفال ذوي القلوب الضعيفة أو المريضة. وبعدين برضو بيقول إن بروفيسور مجدي يعقوب established the مجدي يعقوب Foundation for Heart in أسوان. أسس مستشفى أو مؤسسة مجدي يعقوب للقلب في أسوان to serve all Egyptians، عشان يفيد أو يخدم كل المصريين with heart problems اللي عندهم مشكلات في القلب. دي كانت أهم passage في unit 1 أو الوحدة الأولى. وهنا most important vocab، الكلمات الأهم بالنسبة لunit 1 الوحدة الأولى، مع كمان prepositions and expressions أو تعبيرات وحروف الجر. في جزء مهم جدا بقى هتلاقيه بعد الفوكاب، بعد الكلمات، ده لازم يبقى زي ما بنقول كده مهم قوي الجزء ده، وهتخلي زي الحلقة فوق. الأفعال make ودو من أهم الأفعال في الإنجليش، وبيجي معاهم كلمات معينة.
لازم احفظها. يعني مثلا هنا هنستخدم make a mistake، make friends، make contributions، make decision، make a difference to، make parts of، make up his mind، make suggestion، make achievements، make lunch، make the bed، make a promise، أو make sure، أو make a noise، make war، make peace، make sense، أو make a fire. طيب بالنسبة للجزء الثاني do ممكن تيجي مع do a favor، do an operation، do the cleaning، do the homework، do the washing up، do the cooking، do his hair، do damage، do the sweeping، do the shopping، do without أو do nothing، do a job أو do good أو do work أو do project أو do harm أو do wrong. دي من الكلمات اللي مهمة جدا اللي بتيجي مع make ودو. بعد كده عايزين ندخل على جزء المهم جدا البريزنت سامبل، المضارع البسيط. البريزنت سامبل او المضارع البسيط هو الاكشن اللي عارفين when it starts and when it finishes، امتى بيبدا وامتى بينتهي. التكوين بتاع البريزنت سامبل سهل جدا، هنستخدم I او we او they او you او مع اي اسم جمع هنضيف له infinitive مصدر الفعل بدون اضافات. طيب هي او she او it او اي اسم مفرد هنضيف لمصدر الفعل s او es او ies. I play football. The boys go to school. We get up early. Hannah eats fish. ممكن نستخدم الفعل بإضافة اس امتى؟ لو جاء قبله هي أو شاوت أو أي اسم مفرد، ولو انتهى الفعل بحرف من الحروف اس اتش سي اتش او أو اكس أو زد، فساعتها هضيف له اس. طب لو الفعل انتهى بواي وقبله حرف ساكن، قال لي نحذف الواي ونضع اي اس. نحذف الواي ونضع اي اس. من استخدامات البريزنت سامبل الهابت العادة، stated facts الحقائق الثابتة اللي تغيير فيها، facts that lasts for a long time الحقائق اللي بتستمر فترات طويلة، أو أنا بحب أسميها semi facts. يعني إيه semi facts؟ أشباه حقائق. أشباه حقائق اللي أنا مقصود بيها هنا اللي هي الفاكتس، الأشباه الحقيقة اللي lasts for long اللي بتستمر طويلا ولكن بتنتهي في وقت من الأوقات. زي مثلا لو قلت لك my father works as a doctor، والدي يعمل كطبيب. هي دي مش حقيقة؟ قال لي طبعا حقيقة. طيب هي حقيقة مطلقة؟ لا طبعا. يبقى أقدر أقول عليها حقيقة سيمي فاكت أو حقيقة بتستمر لفترة طويلة، ودي برضه بنستخدمها في البريزنت سامبل. في الكويستشن أقدر أستخدم do أو does وفاعل ومصدر الفعل. طب في النفي أستخدم don't أو doesn't ومصدر الفعل. من أهم الكلمات الدالة never، often، seldom، usually، rarely، frequently، always، sometimes، occasionally. وممكن كمان أستخدم كلمات تانية زي every week، every month، every year، once a week، once a month، once أو twice أو 3 times، أو أي كلمة هتعبر عن التكرار زي ever أو زي every أو usually و often sometimes و always. الزمن ده أو present simple شكله ازاي في الباسيف؟ في مبني المجهول بستخدم object am أو is أو are والpast participle. He cleans the room every day تبقى the room is cleaned every day. She doesn't water the plants تبقى the plants aren't watered. أقدر أستخدم كمان تعبيرات بتدل على الهابت زي مثلا فاعل و always أو usually ومضارع it's والاسم الشخص وضمير الملكية habit، فاعل و am with are in the habit of، وفاعل و am with are we used to verb plus ing. For example, she usually drinks tea. It's her habit to drink tea. She is in the habit of drinking tea. She is used to drink tea أو she is used to drinking tea. ودي كلها معاني للجملة اللي بتقول هي معتادة على شرب الشاي. طيب تاني تنس معانا النهارده هو البريزنت كونتينيوس المضارع المستمر. البريزنت كونتينيوس هو الاكشن اللي عارفين when it starts but we don't know when it finishes. احنا عارفين ان الاكشن شغال بس مش عارف when it finishes امتى ينتهي. لما اقول لك علي is playing football، علي يلعب كرة القدم، انا مش عارف علي هيخلص امتى، ولا لو عرفت هيخلص امتى هنستخدمه في البريزنت سامبل. يبقى البريزنت كونتينيوس اللي قدامنا دلوقتي مضارع مستمر هو الاكشن اللي in progress now، الاكشن اللي متقدمه او في تقدم او في استمرار but we don't know when it finishes ولكن مش عارفين امتى هتنتهي.
الفورم سهل جدا am او is او are والverb plus ing am is or verb plus ing. I am cooking lunch for my family أو he's running fast. أستخدم present continuous للتعبير عن action مستمر وبيحصل لحظة الكلام. بقدر استخدمه كمان للتعبير عن completed plan in the future، خطة كاملة في المستقبل. لما أقول لك مثلا I've got the tickets، أنا جبت التذاكر. I've got the tickets، أنا جبت الإيه؟ التذاكر. I'm traveling abroad. I'm traveling. طب ليه أنا قلت I'm traveling؟ لأن أنا خطتي كاملة. أنا هنستخدم present continuous مع كلمات زي now أو at the moment أو look أو listen أو at present. دي كلمات مهمة جدا هنستخدمها مع ال present continuous. طيب في النفي هنستخدم am أو is أو are not و ing. في الكويستشن هنستخدم are am أو is أو are وفاعل والفعل زائد ing. ده ال present continuous في الباسيف مبني المجهول. أنا نستخدم مفعول و am أو is أو are وbeing التصريف الثالث للفعل. لما أقول لحضرتك she is preparing the dinner، عايز أحولها الباسيف بقت the dinner is being prepared. خلي بالك من موضوع being هنا، خلي بالك من موضوع being هنا عشان هي دي اللي هتميز جملة الباسيف بتاعت المضارع المستمر عن المضارع البسيط. طيب إيه تاني في اليونت؟ في يونت 1 أقدر أستخدم كمان أو أتكلم عن الباست سامبل، الماضي البسيط. الباست سامبل أو الماضي البسيط هو الأكشن that happened in the past and finished وانتهت. طب حصلت في الماضي وانتهت، جميل. و no أو has no relation to the present ومالهاش أي علاقة بالحاضر، يعني مفيش ولا أثر ولا الكلام دوت في الحاضر. يبقى الباست سامبل هو الأكشن that happened and finished in a certain time in the past، في وقت معين في الماضي. الفورم احنا عندنا طبعا two forms of verbs، عندنا نوعين من الأفعال regular and irregular. two kinds of verbs regular or irregular. أفعال منتظمة وأفعال غير منتظمة. الأفعال المنتظمة هي اللي هنضيف لها أو هنحولها للماضي عن طريق إضافة ed. دي الأفعال المنتظمة. طب الأفعال غير المنتظمة أي لا، ده هنضطر نحفظها لأن ليس لها قاعدة ثابتة. يعني مثلا play منتظم ولا مش منتظم؟ حوله للماضي وأنت تعرف. الماضي بتاعه اسمه played، الماضي بتاعه اسمه played. يبقى هنا ده فعل منتظم ضفت له ed. ضفت له ايه؟ ed بقى فعل في الماضي. طيب لو انا عندي مثلا فعل بينتهي زي موف، بينتهي زي موف، هضيف له دي فقط بتبقى موفد لصحة النطق، بتبقى موفد مش مفيد، بتبقى موفد. طب لو الفعل انتهى بواي بحرف ساكن نحذف الواي ونضع اي دي زي study، بقت studied بقت studied. طيب مهم جدا برضو نخلي بالنا في الباست سامبل واستخداماته. الباست سامبل او الماضي البسيط هنستخدمه للتعبير عن حدث بدا وانتهى في الماضي، او يستخدم للتعبير عن عادات وافعال متكرره في الماضي. واقدر كمان اقول لك ان الباست سامبل هنقدر نستخدمه للتعبير عن حكايه في الماضي. لما اقول لك once I saw a lion in the forest، حكايه في الماضي. اقدر استخدم الباست سامبل كمان للتعبير عن خبره في الماضي باستخدام for. My uncle worked in this company for 20 years لمدة 20 سنة. الباست سيمبل كمان اقدر استخدمه مع الحالة الثانية من قاعدة if. لما اقول لك if he played well he would win the match. If he played well he would win the match. هستخدم الباست سيمبل مع كلمات دالة مهمة جدا زي yesterday, ago, last, in the past, once upon a time, one day, the other day أو the other month أو the other year. in زائد سنة ماضية. for from to when I was و how long ago. وممكن استخدم زي ما اتفقنا for. أقدر استخدم كمان أشكال تانية ل used to، زي ما بقول لك أحمد used to smoke، اعتاد أن يدخن. أحمد no longer smokes، هو دلوقتي ما بيدخنش. أو he doesn't smoke any longer أو any more. طب في الاستفهام استخدم did وفعل ومصدر الفعل للتعبير أو للسؤال عن الماضي البسيط. طب في النفي هنستخدم في الباست هنستخدم فاعل و didn't مصدر الفعل. ومن أهم الكلمات الدالة برضو أني أقدر أستخدم last و in the past و yesterday، once upon a time و in وسنة ماضية و time ago و from to أو a period of time ago و from to. أقدر أستخدم الباست سيمبل في الباسيف مبني مجهول
زي لما اقول لحضرتك كده مفعول was aware of verb plus ing. حسن broke the vase، تبقى the vase was broken by حسن. Dalia didn't close the window، يبقى the window wasn't opened by Dalia. The window wasn't opened أو wasn't closed. طيب other study when did بدلا من how long ago did. أو مثلا أقول لك when did you arrive؟ متى وصلت؟ أقول لك طيب بتساوي how long ago did you arrive. How long ago did you arrive. طيب اقدر استخدم كمان شويه تعبيرات كده للتعبير عن الماضي في استخدام used to. اقدر اقول لك فاعل وماضي بسيط، used to المصدر، الضمير الملكيه وهابت to. المهم اقدر استخدم كمان was aware in the habit of ing. علي walked a mile every day in the past. علي used to walk a mile every day in the past. It was Ali's habit to walk every day in the past. Ali was in the habit of walking a mile every day in the past. بكده انتهى يونت 2 او الوحده رقم 2. ركز قوي في الكلام دوت. ابعت لي في الكومنتس او في التعليقات اي سؤال حضرتك عايز تساله بخصوص يونت 1. ادخل على قناتنا، اعمل سبسكرايب وشير ولايك. اعمل شير للقناه على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وانستجرام علشان معلوماتنا وان شاء الله وكلامنا يوصل لكل الناس ونفع الله بكم. كان معاكم طاهر منصور مدرس اللغه الانجليزيه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.